وهذا وعد لكل ارهابي انه دم الشهداء ما راح يروح ضيعان، بده يدفع ثمنها.